سفاري تاني. يعني قصدك بيخلص المازوت اذا شغلناها كل يوم؟ ايه. والله اقتصادية انت. طيب يابا وليش لك انت كل يوم تشتري اكلات؟ ليش كل يوم بدك تسحبي من جيبي مصاري وتروح تشتري اكلات؟ بتصرفي اكثر من المازوت انت اكلات؟ ايه. هاي ما تمخي بالضحية. بتعرفي اللي ما بتعرفي شيء بتقولي ما بعرف شيء ما بعرف. شو ساعة تنفخي فينا؟ صار لنا طيران إذا عنا على صفوف قمنا عم نتسلق على الدوار على المكلات. بعدين شو صار؟ بعدين مو صار بعدين نحن صرنا نطلب كلمة سلس ابكي واضحك ابكي واضحك. ما أخذت مين كانت؟ مين كانت؟ صفوفة. يا والله يا بابا انا عم بخبر منك انا. طيب مين في كمان هيك اولاد؟ من سنتين كان كنا بالعيد يعني في الاولاد عم يلعبوا بالالعاب الناريه. ولد شغل هيك من هدول الكبار الطوب. فجر البنت خافت يعني، ففورا انا شلتها وطلعت على البلكون قلت لها لا تخافي هدول الاولاد عم يلعبوا يعني بالعيد العاب ناريه وكذا وهيك. ايه وشافت الاولاد في ولد من الاولاد قلت له شغل وحده ثانيه يعني مشان تشوف يعني. شافت هيك انه فجر صاروا يضحكوا وكذا، هي صارت تضحك شافت الموضوع انه هو لعبي. بعد يومين يعني ضربت الطياره فورا قلت لك لا تخافي هذول الاولاد عم يفجروا شو اسمه الالعاب الناريه. انت يا اكبر ايه؟ لا اعطيني الموضوع اكبر. ايه بسيطه. هلا صرت استخدم معاه الاسلوب بشكل دائم، بس هذيك الايام كانت هي اصغر من هذا العمر. هلا كبرت صارت تفهم طياره وقذيفه وهيك، بس بما انه هي بتشوفني انا متماسك وعم بضحك معها فهي بتضل كمان متماسكه معي وعم تضحك. عند اللي بعرف بده يصير في قصف كذا فورا بشيل التليفون وبقول لها تعي يلا نتصور هيك يعني. بحولها الموضوع للعبه يعني، ما بضل انه هي خايفه، لانه اذا كانت لحالها وشافت امها خافت وابوها خاف واكيد رح تخاف. أنا خفت. شيلي بس أنا عملت هيك إنه هي قلتي لها لا تخافي لا تخافي، ما قلتي لها خبر ليش هي ايش ما بدك؟ ما بدي. ما بدك تحطي ايش؟ على المازوت؟ ايش بدك في شغلة المازوت انت؟ في طيارة لا قذيفة قذيفة طلعت. بضحك معه